دابا كاين وفرة في الأسواق، كاين أثمنة مختلفة، راه كتبدا من 1000 درهم ولا 1500 درهم حتى ل 5000 درهم ولا أكثر. خرجوا للأسواق، أنا كنخرج، أنا كنخرج وكنمشي وعندي هذا. إذن هاذ الثمنات كتمشيو لهذيك راس السوق اللي في الفيسبوك، هذاك الشي ديال الفيسبوك. السادة النواب، السيدات والسادة النواب، من فضلكم، ما تشوشوش على السيد الوزير، من فضلكم. الثمن، إيوا الثمن راه يمكن يكون. تفضلوا السيد الوزير. إيوا سكتوا الإخوان. السيدة النائبة. السيدات والسادة النواب، أنا عندي واحد البيانات ديال الأسواق ديال المغرب كاملين، وكيرجعوا يطلعوا. لا، شوف، نقدر نمشي نشوف هذيك الحولي ديال 5000 درهم وكيتصور وفيسبوك كلشي غالي. راه كاين الحواله ب 1000 درهم، 2500 درهم، 2500 درهم، 3000 درهم. من فضلكم. شوف، خرجوا للسواق، خرجوا للسواق، خرجوا، قلت لك خرجوا للسواق. اما هادشي راه ما كاينش. اما والسادة النواب. المهم السادة. نخرج معاك، انا نخرج معاك، انا نمشي انا وياك.